بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك أيها الوصي البر التقي. السلام عليك أيها النبأ العظيم. السلام عليك أيها الصديق الرشيد. السلام عليك أيها البر الزكي. السلام عليك يا خيرة الله على الخلق أجمعين. أشهد أنك حبيب الله وخاصة الله وخالصته. السلام عليك يا ولي الله وموضع سره وعيبة علمه وخازن وحيه. بأبي أنت وأمي يا أمير المؤمنين. بأبي أنت وأمي يا حجة الله على الأنام. بأبي أنت وأمي يا حجة الله على الأنام. بأبي أنت وأمي يا باب المقام. بأبي أنت وأمي يا نور الله التام. أشهد أنك قد بلغت عن الله وعن رسوله صلى الله عليه وآله ما حملت ورعيت ما استحفظت وحفظت ما استودعت وحللت حلال الله وحرمت حرام الله وأتممت أحكام الله ولم تتعد حدود الله. عبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. وصلى الله عليك وعلى الأئمة من بعدك. السلام عليك يا بقية المؤمنين وابن أول المسلمين. وكيف لا تكون كذلك وأنت سبيل الهدى وحليف التقى وأصحاب الكساء. غذتك يد الرحمة وربيت في حجر الإسلام ورضعت من ثدي الإيمان. فطبت حيا وطبت ميتا غير أن الأنفس غير طيبة بفراقك ولا شاكة في الحياة لك يرحمكم الله. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك وعلى جدك وأبيك. السلام عليك وعلى أمك وأخيك. السلام عليك وعلى 9 المعصومين من ذريتك وبنيك. السلام عليكم يا ساداتي جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا إمام الهدى. السلام عليك يا بدر الدجى. السلام عليك يا كهف التقى. السلام عليك يا قائد أهل التقوى. السلام عليك يا باقر علم النبيين. السلام عليك يا زين السماوات والأرضين. اللهم كما جعلته علما لعبادك ومستودعا لحلمك ومترجما لوحيك وصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك وأصفيائك ورسلك وأمنائك يا رب العالمين.
السلام عليك يا إمام الهدى. السلام عليك يا بدر الدجى. السلام عليك يا كهف التقى. السلام عليك يا قائد أهل التقوى. السلام عليك يا باقر علم النبيين. السلام عليك يا زين السماوات والأرضين. اللهم كما جعلته علما لعبادك ومستودعا لحلمك ومترجما لوحيك، وصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك وأصفيائك ورسلك وأمنائك يا رب العالمين. السلام عليك يا إمام الهدى. السلام عليك يا بدر الدجى. السلام عليك يا كهف التقى. السلام عليك يا قائد أهل التقوى. السلام عليك يا باقر علم النبيين. السلام عليك يا زين السماوات والأرضين. اللهم كما جعلته علما لعبادك ومستودعا لحلمك ومترجما لوحيك، وصل عليه أفضل ما صليت على أحد من ذرية أنبيائك وأصفيائك ورسلك وأمنائك يا رب العالمين. السلام عليك يا نور الله في ظلمات الأرض. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا حجة الله. السلام عليك يا باب الله. أشهد أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر، وتلوت الكتاب حق تلاوته، وجاهدت في الله حق جهاده، وصبرت على الآذى في جنبه محتسبا، وعبدته مخلصا حتى أتاك اليقين. أشهد أنك أولى بالله وبرسوله، وأنك ابن رسول الله حقا. أبرأ إلى الله من أعدائك وأتقرب إلى الله بموالاتك. أتيتك يا مولاي عارفا بحقك مواليا، لأوليائك معاديا، لأعدائك فاشفع لي عند ربك. السلام عليك أيها الصديق الشهيد. السلام عليك أيها الوصي البار التقي. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر، وعبدت الله حتى أتاك اليقين. السلام عليك يا أبا الحسن ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى، عبدك وولي دينك القائم بعدلك والداعي إلى دينك ودين آبائه الصادقين، صلاة لا يقوى على إحصائها غيرك. اللهم صل على علي بن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي، وحجتك على من فوق الأرض ومن تحت الثرى، الصديق الشهيد. صلوات كثيرة نامية زاكية متواصلة متواترة متوافرة كأفضل ما صليت على أحد من أوليائك. السلام عليك يا أبا جعفر محمد بن علي البر التقي الإمام الوافي. السلام عليك أيها الرضي الزكي
السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا نجي الله. السلام عليك يا سفير الله. السلام عليك يا سنا الله. السلام عليك يا كلمة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك أيها النور الساطع. السلام عليك أيها البدر الطالع. السلام عليك أيها الطيب من الطيبين. السلام عليك أيها الطاهر من المطهرين. السلام عليك أيها الآية العظمى. السلام عليك أيها الحجة الكبرى. السلام عليك أيها المطهر من الزلات. السلام عليك أيها المنزه عن المعضلات. السلام عليك أيها العلي عن نقض الأوصاف. السلام عليك أيها الرضيع عند الأشراف. السلام عليك يا عمود الدين. أشهد أنك ولي الله وحجته في أرضه، وأنك جنب الله وخيرة الله ومستودع علم الله وعلم الأنبياء وركن الإيمان وترجمان القرآن. وأشهد أن ابني اتبعك على الحق والهدى، وأن من أنكرك ونصب لك العداوة على الضلالة والردى أبرأ إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. والسلام عليك ما بقيت وبقي الليل والنهار. السلام عليك يا أبا الحسن علي بن محمد الزكي الراشد النور الثاقب ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صفي الله. السلام عليك يا سر الله. السلام عليك يا حبل الله. السلام عليك يا آل الله. السلام عليك يا خيرة الله. السلام عليك يا صفوة الله. السلام عليك يا أمين يا أمين الله. السلام عليك يا حق الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا نور الأنوار. السلام عليك يا سليل الأخيار. السلام عليك يا عنصر الأطهار. السلام عليك يا حجة الرحمن. السلام عليك يا ركن الإيمان. السلام عليك يا مولى المؤمنين. السلام عليك يا وصي الأوصياء. السلام عليك يا إمام الأتقياء. السلام عليك يا حجة الله على الخلائق أجمعين. السلام عليك يا خلفاء أئمة الدين. السلام عليك أيها النقي العسكري. السلام عليك يا نور الله المضيء. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا أبا محمد الحسن ابن علي الهادي المهتدي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا ولي الله وابن أوليائه. السلام عليك يا حجة الله وابن حججه. السلام عليك يا صفي الله وابن أصفيائه. السلام عليك يا خليفة الله وابن خلفائه وأبا خليفته. السلام عليك يا ابن خاتم النبيين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الهادين. السلام عليك يا ابن الأوصياء الراشدين.
السلام عليك يا عصمة المتقين. السلام عليك يا إمام الفائزين. السلام عليك يا ركن المؤمنين. السلام عليك يا فرج الملهوفين. السلام عليك يا وارث الأنبياء المنتجبين. السلام عليك يا خازن علم وصي رسول الله. السلام عليك أيها الداعي بحكم الله. السلام عليك أيها الناطق بكتاب الله. السلام عليك يا حجة الحجج. السلام عليك يا هادي الأمم. السلام عليك يا ولي النعم. السلام عليك يا عيبة العلم. السلام عليك يا سفينة الحلم. السلام عليك يا أبا الإمام المنتظر الظاهرة للعاقل، حجته والثابتة في اليقين، معرفته المحتجب عن أعين الظالمين، والمغيب عن دولة الفاسقين، والمعيد ربنا به الإسلام جديدا بعد الانطماس، والقرآن غضا بعد الاندراس. أشهد يا مولاي أنك أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر، ودعوت إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة، وعبدت الله مخلصا حتى أتاك اليقين. أسأل الله بالشأن الذي لكم عنده أن يتقبل زيارتي لكم ويشكر سعي إليكم ويستجيب دعائي بكم، ويجعلني من أنصار الحق وأتباعه وأشياعه ومواليه ومحبيه. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وأهل بيته، وصل على الحسن بن علي الهادي إلى دينك والداعي إلى سبيلك، علم الهدى ومنار التقى ومعدن الحجاب، ومأوى النهى وغيب الورى وغيث الورى وسحاب الحكمة وبحر الموعظة، ووارث الأئمة والشهيد على الأمة المعصوم المهذب والفاضل المقرب والمطهر من الرجس الذي ورثته علم الكتاب وألهمته فصل الخطاب، ونصبته علما لأهل قبلتك، وقرنت طاعته بطاعتك، وفرضت مودته على جميع خليقتك. اللهم فكما أناب بحسن الإخلاص في توحيدك، وأردى من خاض في تشبيهك وحامي عن أهل الإيمان بك، فصل يا رب عليه صلاة يلحق بها محل الخاشعين، ويعلو في الجنة بدرجة جده خاتم النبيين. وبلغه منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في موالاته فضلا وإحسانا ومغفرة ورضوانا، إنك ذو فضل عظيم ومن جسيم. السلام عليك يا مولاي يا حسن بن علي الهادي المهتدي، ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا حجة الله وابن حجته. السلام عليك يا صفي الله وابن أصفيائه. السلام عليك يا خليفة الله وابن خلفائه وأبا خليفته.
السلام عليك يا ابن خاتم النبيين. السلام عليك يا ابن سيد الوصيين. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الهادين. السلام عليك يا ابن الأوصياء الراشدين. السلام عليك يا عصمة المتقين. السلام عليك يا إمام الفائزين. السلام عليك يا ركن المؤمنين. السلام عليك يا فرج الملهوفين. السلام عليك يا وارث الأنبياء المنتجبين. السلام عليك يا خازن علم وصي رسول الله. السلام عليك يا خازن علم وصي رسول الله. السلام عليك يا داعي بحكم الله. السلام عليك أيها الناطق بكتاب الله. السلام عليك يا حجة الحجج. السلام عليك يا هادي الأمم. السلام عليك يا ولي النعم. السلام عليك يا عيبة العلم. السلام عليك يا سفينة الحلم. السلام عليك يا أبا الإمام المنتظر. الظاهرة للعاقل حجته والثابتة في اليقين معرفته. اللهم صل عليه أفضل ما صليت على أحد من أصفيائك وحججك وأوليائك وذرية رسلك وأنبيائك. آمين يا رب العالمين.